السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأحسنه تقويما. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وزملائي الأعزة، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الصلاة وأهميتها. يا إخواني وزملائي، إن الصلاة فريضة إسلامية أكيدة، إنها ركن متين للشريعة الإسلامية، إنها أساس قوي للحياة الإسلامية، إنها بناء عظيم يقوم عليها الصرح الإسلامي، إنها مكيال للصلاح والفلاح، إنها مقياس للنجاح والرشاد، إنها شعار الصالحين وسيمة للمتقين، إنها غذاء الروح والنفس، إنها قرة العين والقلب، قرة النفس والروح، إنها تذهب السيئات، إقامتها أقامة الدين، وهدمها هدم الدين. يا إخواني، لها منافع جسيمة، لها فوائد غزيرة. فيا إخواني وزملائي، ناهيك بأهميتها أن الصوم واحد، والزكاة واحدة، والحج واحد، وعقيدة التوحيد واحدة، لكن الصلاة متعددة لكل وقت ولكل حال. هذه الصلاة الخمسة، هذه صلاة الجمعة، هذه صلاة الخوف، هذه صلاة العيدين، هذه صلاة الجنازة، هذه صلاة السفر. ناهيك بأهميتها أن الصوم لا يجب إلا في شهر المخصوص، أن الزكاة لا تؤدي إلا في فقراء المسلمين، أن الحج لا تؤدي إلا في مكان المخصوص، لكن الصلاة حررت عن القيد والخصوص. فيا إخواني، انظروا إلى هيئتها، أنها تحمل في طيتها معاني عجيبة وحقائق عميقة. أما عرفت حقيقة قيامها؟ إنه يدرب النفس والأعضاء الظاهرة تدريبا إنسانيا، فيحث على ترك الشهوات القلبية، ويحث على غض البصر عن الفحشاء والمنكر. أما عرفت حقيقة ركوعها وسجودها؟ إنه يذكر الإنسان في كل وقت أنك خلقت من هذا التراب الذي تراه، والذي تضع عليه عضوك الكريمة من الأعضاء، فكيف تكبر وتجبر وأنت من هذا الطين، وأنت من الصلصال؟ منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. فتدبروا سجودها وقعودها، إنهما يحملان لطائف عجيبة متحيرة، هكذا ركن من أركانها. فيا إخواني، عزوا عليها بالنواجذ، ولا تغفلوا عنها في أي حال من الأحوال، وإلا يكون لنا الخسران العظيم. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.